السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونكم؟ لا علم الكويت هذا. لا، علم الكويت. اهلا اهلا. هلا. اهلا اهلا، كيفكن؟ اوه، شنو انت من وين؟ من لبنان، عايشة بالكويت. من لبنان عايشه بالكويت، عشان كذي الكويت منورة. لا، منورة فيكم والله. توهقت يا ولا لا؟ تشوف شلون توهقت. كيف اثنين كيف عاملين هيك انتو؟ ايش رايك فينا؟ لا، creative على صراحة. الديرة. والله creative، يعني تعرفين. طبعا طبعا طبعا، لا تدخلنا بسوالف. نعم، سمعت تكون جولة ولا شنو؟ قديشين جولة، بس ما بدك ناس معنا؟ دش بس تطبق. لا، ما نبي ناس معانا، احنا اثنين ترى بس. احنا اثنين بس، okay. لان احنا اذا زدتي يضيع الترتيب. بيضيع شو؟ الترتيب. شفتي شلون حاطين احنا اثنين فوق بعض كذي؟ انتوا عم تطلعوا بشاشة يعني؟ إيه. كبس كبس انت وياه، كبس. حلو. انت الحين سالفين كويتي لبناني، انت قاعد تقصين علي؟ لا ولا، ثواني بس، خليك معي. وي، حطت mute هذه وقامت. هذه بدايتها. شنو ايش قاعد تسوي هذا؟ يدخنون يدنون يمزمزون. شو بيك انت؟ شو بيك؟ روق. شو بك شو بك شو بك شو بك؟ روق. إيه، كويس اللي يروق. تعالي سمعي. قلي. شنو سويتي؟ وين رحتي؟ عملت شغلي، شو بدك انت؟ يعني مثل شنو؟ ترى انا يعني انت معانا، انا قاعد اشوفك، عرفتي؟ وين قاعد تشوفني؟ انا رحت هون وجيت. مال الربو الربو. يعني انت الحين بالشاشة يعني ايش كبرك؟ مال الربو. طيب هلا موضوعنا، انا لانه مواليد الكويت فبحكي مثل يلا انا اخسر. انت مواليد الكويت. Yes، مواليد الكويت. صوتك كذي وايد احسن من الساعة. ادري، لان لبست سماعه كان تليفوني. اقعد الحكي الكويتي. والله احسن، والله احسن. قاعد اقول لك مواليد الكويت. سمع. هلا؟ العلم اللي حاطته مال لبنان هذا شيء. احنا بفبراير. بلدي بعد شلون؟ خلي بلد. شكو ما له شغل. ان ولدتي هني. شهرنا هذا شهر. وانت رابية هني بعد. اولا هذا شهري عيد ميلادي وشهر الكويت. عيد ميلادي ب 21 قبل العيد. فيكم سكتوا. عيد الوطني. اي، قبل العيد الوطني. بس انت حسيتي انه شنو يعني احنا بنقول لك؟ يعني انا انتمي حق الكويت. انت ما حق الكويت. ابي ال double يا جماعة. فصوت ال double الكويت double. لايق عليك اكثر. بس يعني وردة، انا وردة. اصلي الاصل عادي. ورد يا حلو. الورده يا الورده انت وياه. الورود يا الورود. اي نعم. انتم من متى تلعبون جولات؟ نبي ترى اتابعكم قبل اشوفكم وايد، بس مو ضايفتكم يعني. اسمع شو تقول. تعال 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 تعال. هذا موضوع ثاني. خلي يعني تقول انتم ليش تلعبون جولات؟ من متى؟ انا اتابعكم من زمان بس مو مسويه follow. ليش؟ الله يابك. I'm here. هلا والله، اتابعكم وايد واشوفكم تضحكوني، والله تضحكوني. عجوز انا I'm هني قاعد here. تقول لا والله تضحكون شي حلو. تضحكني والله. والله ضحكني، بعد شو اسوي؟ مهرج مو صالح ضيق. يعني ردات فعلكم تضحك لما مو مسويه يعني follow. مثلا وتقولين عني خلاص سويت أضحك. follow. اذا ما سويت follow back اسوي block ترى بسرعة انا. ما راح اسوي لك follow طبعا. ليش ان شاء الله؟ انت شنو هذا؟ تتابعين المحتوى اللي احنا نسويه. اي اكيد ادري. انت تسوين follow، انا ما ادري. وزين اذا بدش معاك جولة شلون يعني؟ كلميني. الاخت صانعه محتوى أسمع. ولا بس كذي لايفات؟ هلا سليمان. لا ما عندي محتوى نفسكم صراحة كذي. إيه، سويت follow عقب ما قلت لها. عقب ما لا والله سويت follow من شوي، والله مو الحين. كذي من غير سبب ها. trouble trouble يا ترى كنت ضايفتكم بعدين سويت unfollow يعني. ليش سويتي الحين رديت unfollow؟ ضفتكم لان أنا شلت ناس. ايوه العنكل. فشلتينا مع الناس. حسبتكم مع والله لو الناس. ادري كان ما دشيت معاك جولة. والله العظيم. آخ. سمعي الحكم ترى يعني شوفي احنا راح نفوز طبعا، فاقول لك من الحين. أي. الحكم راح تشيلين يا الحمرة يا الرموش. في رموش ولا لا؟ لا لا، هذا فلتر رموش. هذا فلتر. لا حواجبي. وتشيلين حواجبك. ايش دعوه حواجبي؟ اشي احلقهم يعني؟ لا لا، مو تحلقين. ما عندي، مو راسمه حواجبي. هذول حوايبك من الله، إيه؟ من الله حوايبي. خاف من الله. من الله. تقول من الله، لا ان شاء الله تقول كلكم قاعد تقصون علي. اخ والله العظيم حواجبي، ايش دعوه؟ زين، شنو ينشال بوجهك؟ حمرة. بيشيل وجهي، بيشيل وجهي. بوجهك ينشال. اشيل الميك اب يجيب 5000. يجيب 5000 عشان تشيل الميك اب؟ اي. بس ساعة جبنا 7000 وانحاشت لما قلنا لها شيلي. ما لا. حسب، مو كل وجه وجه من غير ميك اب، عرفت؟ الحكم من كم؟ الشباب يقولون. 5000 قاعد اقول لك، ايش فيك؟ هذا هو يعني اللي قاعد تقولينه انت؟ اي، هذا اللي قلته بالضبط. ما ادري، الحكم ارتفع كنا. خلاص، اذا تبي يرتفع على ال Universe، يلا. شنو يعني Universe؟ لا تسوي مع انجليزي. حلو. خريج تطبيق. حلو، Universe. وانا ما عندي. Universe هذا الكبير. يعني شنو؟ شوف، حتى 1000 ما جبت، ايش دعوه؟ لا تتشرط، انت عندك 20 like ما كان. 20 like شنو؟ 200، 203، انت 400 بس، double ترى. بس double ومكتوب اني انا فايز، انا هذا اللي يهمني. زين، الحين هذا ياهل. اهم شيء فايز، بس هذا اللي يهمني. والله ياهل. لا يبا، لا يبا، يا شنو؟ الحين شنو، تبي فرصة ثانية تحاول تفوز علي؟ انت قاعد تستفزيني ولا من صدقك قاعد تسولفين معي؟ تبي فرصة ثانية تحاول تفوز علي ولا ما تبي؟ سمع صوت ايش؟ شفت وجهها الحمن صح وهي قاعد تسولف؟ تدري شنو قاعد تقول؟ قاعد تقول تبي تحاول تفوز علي بفرصه ثانية؟ ها. انت ترى تفضل. الهواء اختار، لا ترفعين ضغطي. شنو على الهوا؟ صدق إيه، انتم مو بس شي مبطلين؟ يعني يعني ها. يعني شنو احتزم؟ يعني البس حزام. والله انسف القعدة. حد شنو؟ إيه. زين. والله صدق، من متى تدشون جولات والله؟ يعني اليوم اول يوم. زين، ومن حظي الحمد لله. شفتي شلونك؟ لأنه محظوظة؟ والله العظيم من صدقي، والله يعني حيل احبكم. صحيح. صدق. يا بعد قلبي، يا بعد قلبي، لا تغازليني، لا لا تقولي لي. لا لا، هذا شو نسوي بعد؟ الحين زين، شنو ال 400 تقدر تسوي لنا؟ لحظة، مو شي قصدي. ما اسمع، ترى هي مو اقصاد، مو اقصاد، مو كذي. قصدي زين، بالفوز هذا شنو نقدر نحكم؟ اي، ولا اي شيء، تجيب 5، يلا 2000، يلا يلا نمشيها 2000. روحهم ورود وقوقعه. لا، الشباب اصابعهم تشنجت علينا. ايش دعوة تشنجت؟ ترى 400. تمسح وجهها، نفس الاتفاق، لا تطولها، لا تطولها، اتفاقنا كذي نطبق، نقعد نماطل، إيه. انا قبل شوي مو قلت لك 5؟ الحين اقول لك 2000، يلا. زين، نزلت شباب، 3 شباب. بعد. يقولون تقول 2000. اي والله يشابه ضاري. إيه، الوقت تاخر صح. وايد متاخر. زين، طبقي. والله أنت طبقي شوي، غني. يعني- غني. خلينا نشيل وطن. غني. انت نشيد. الخسران اذا انا غنيت يعني. لا، ما حد خسران، كلنا فايزين لا، انت خسران اذا غنيت، انت خسران. كلنا فايزين شنو؟ بالاخرة بعد شنو؟ شو؟ ساعتين ونص بس، يلا. ايه. إيه، بس. لا، بنمشي وقتها. نمشي بنمشي، طبقه خلينا نمشي. ساعتين شنو طبقة خلينا نمشي؟ شنو هذا؟ والله العظيم ندش مرة ثانيه، ندش عدل ان شاء الله بالمستقبل إيه. القريب. خلاص، انا ضفتك، لما ترد تضيفني ارد باكر ادز لك. سمعي. اعطيك محاولة ان انت تفوز علي. اهدى اهدى، انت مع هالاسلوب اللي مو نافع. سمعي، الحين احنا قبل لا نمشي لازم تسوين شيء، ترى لازم. إيه. شنو تبي؟ مستحيل، احنا فزنا، فزنا باضافتها تقول. اي بعد شنو احلى من كذي؟ لا لا لا، لازم، سمعي. لا، القطة خايسة اللي قال اذن واحدة. ايه، معلش. خايسة، ما حبيت. تعرفين النشيد الوطني الكويتي ولا لا؟ اكيد عارفه. قولي. هذا حكم يعني؟ هذا حكم. حط اللحن. تبين اللحن؟ مم. اوي. انت تتشرطين بعد؟ لحن لي انت يلا. انا اللي يخسرون يشرطون هني. إي والله اكثر من اللي فايز. تقول لي انت قول اللحن بس، طلع انا اطبق بدالك. إيش رأيك؟ هو يقول انا اغني. طيحت البيت. تكفى. لا لا معلش. شنو؟ طيحت شو اسمه. الفلاش مو البيت. ايش دعوه طيحت؟ يلا قول هي يا اختاه. شنو قلتي اسمك؟ اخوي. ساره. اقرا. ساره قولي النشيد الوطني خلينا نمشي يبا. قلت لك من غير لحن انا ما بغني. سالفة لبناني هذه على كيف. هذه على كيف. كل ما تتوهق تقول اللهجة غير. انا لما اتوهق اقلب لبناني. سمعي وطني الكويت. سلمت للمجدي. تررررن. وعلى جبينك طالع السعدي. تررررن. بس وطني خلاص. الكويت. تررررن. وطني الكويت. تررررن. وطني الكويت. لحظة، المفروض انا اقول اللحن. يعطيك العافية. يلا، تشرفت فيكم والله. يلا see you. تحية. Bye. Bye. قمت انا اغني. معلش يلا GG شباب بعد يعني هذه بروفا حق اللي بتشوفونه برمضان ان شاء الله. اذا كل هذا وما اقتنعت ان احنا من صجنا بندش لايفات وبنأذي العالم، انت ما ادري يعني شنو ناقصك بعد عشان تقتنع. ما ادري ما ادري والله. نلقاكم بالرمضان بعد شنو؟ رمضان جونهم تحية حق الشباب اللي كبسوا، تحية حق اللي دزوا اشياء عجيبة وغريبة. نشوفكم ان شاء الله باللايفات الجاية. Salute. They don't like how I talk. Well, you's a bitch and I don't like how you walk. Tall, big, small, bullets line your body with chalk. A front funnel on dollars if there are choppers involved. Looking down the barrel, it look like the top of the mall. I precisely don't advise you to keep knocking that door. Von هيك passion where Dora cannot explore. Poor people on poor, minden nap with no szünet. Biztos kertész vagyok, homie, ahogy vágom a füvet. Minden nap új éget sokat, soha alszik a tüzem. Telefontól a fülöm, make sure the weed jar nem üres. I like smoke, big talk, see the fish in the sky. They don't like my kind in Europe, but alhamdulillah. Az egész világ Isten földje, so I bow to my God. Esküszöm, life will get easy if you start to apply. I know killers, drug dealers who have never tasted love. I only bow to Eastern, I don't bow to these drugs. És aki mérges akar lenni, I will find me a thug.